السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في حلقة جديدة من برنامجكم جمالة مع رشا. وحشتونا قوي. دي طبعا أول حلقة لينا بعد انقطاع أجازة رمضان والعيد. كل سنة وانتم طيبين. ورجعنا لكم تاني بالفقرات اللي انتم طلبتوها. زي ما انا قلت لكم دايما احنا بنحضر فقراتنا بناء على طلباتكم وبناء على رغباتكم. النهارده معانا فقرات، فقره كلكم كنتوا طالبينها مني بقالكم كتير قوي عن احدث لفات الطرح لصيف 2015. عايزين لفات سهله وعايزين لفات سريعه، عايزين لفات طرح تناسب كل الاوقات وكل المناسبات. الطرحه الواحده ازاي اعمل بيها اكتر من لفه بشكل مختلف، وكل ده ان شاء الله هتشوفوه معانا في الفقرة الثانية من برنامجنا مع مصممة الأزياء ولفات الطرح مروة البغدادي. ومعانا فقرة تانية برضو مهمة جدا كنتوا طلبتوها مني كتير قوي، بالذات البنات المقبلين على الزواج، وهي ازاي اختار شريك حياتي وازاي اتعامل مع مشاكل فترة الخطوبة. وهيكون ضيفتنا في الحلقة دي دكتورة جهاد إبراهيم، مدربة التنمية البشرية. بالنسبة بقى للأسئلة اللي انتوا سألتوها لي، أنا شخصيا كانت كلها تقريبا عن المصيف وازاي أتعامل مع شعري وبشرتي في فترة الصيف مع المصيف في البحر وحمام السباحة. ان شاء الله انا هقول لكم شويه نصايح ازاي تتعاملي وانتي نازله البحر وانتي نازله حمام السباحه مع شعرك ومع بشرتك. وطالما بقى جبنا سيره المصيف، في حاجه مهمه انا كنت عايزه اتكلم عنها. طبعا في الفتره دي كل الناس بتروح للمحافظات اللي فيها البحر زي اسكندريه ومرسى مطروح. وللاسف يعني في شويه مشاكل كده حصلت في محافظه الاسكندريه. يعني المصيفين شوية بيتعاملوا مع المحافظة بشكل سيء. مش هقول كل المصيفين، بس بصراحة يعني مش هنكذب على بعض، هو عدد كبير من المصيفين. بجد الاسكندرية يا جماعة محافظة من أجمل محافظات مصر، ودايما زي ما بيقولوا عليها هي عروس البحر المتوسط. فلما يوصل بينا الحال نلاقي الاسكندرية دي اتقلبت ليه يعني حاجة كده زي، مش عايزة أقول بصراحة بس مضطرة أقولها، صندوق كمامة كبير. يعني ان انت تبص على اسكندريه الجميله، تبص على شوارعها، تبص على شواطئها، تلاقي القمامه عندك في كل مكان. غير كده كمان وصلنا لان يعني في ناس كتير قوي بتسيب اولادها اللي هم في سن الابتدائي والاعدادي، وصلت ان هم بينزلوا الشوارع بالملابس الداخليه. يعني بجد مناظر ما تنفعش. يعني انت لو انت قاعده في بيتك او قاعده في المنطقه بتاعتك استحاله هتسيبي ولادك يعملوا كده. يعني يا جماعه بجد الامثله القديمه الرديئه بتاعت زمان، بتاعت البلد اللي محدش يعرفك فيها يمشي ويشلح والكلام ده، الحاجات دي يعني بجد عيب جدا. واللي قالها ده اكيد يعني حسابه بقى مع ربنا، يعني على كل اللي اتبعوه ومشي ورا كلامه. ده كلام يعني يا جماعه الكلام ده ما يصحش، الكلام ده بجد عيب. انت حطي نفسك مكان الناس اللي ساكنه في المدينه دي. الناس زعلت من الاسكندرانيه علشان طلعوا اشاعات ان الاسكندريه شواطئها فيها اسماك قرش وان جودزيلا ظهر في الاسكندريه. طبعا هي اشاعات دمها خفيف وغير منطقيه، كلنا عارفين ان هي اشاعات مش حقيقيه. بس برضو الناس يعني معذورين، انا ما اقدرش نعتب عليهم لانهم معذورين من اللي بيشوفوه. هي الفكره ان انت روح صيف وكل حاجه وخد راحتك واعمل اللي انت عاوزه، بس من غير ما تاذي حد. يعني انت حريتك بتنتهي لما تتعدى على حريه الاخرين. لما تيجي تروح مكان جميل وتيجي انت تبتدي تخلي المكان ده يعني مش عارفه اقولها ازاي، يعني تبتدي ان انت ترمي قمامه يمين وشمال، تبتدي ان انت تمشي في الشارع بملابس يعني ما ينفعش انت اصلا تخرج بيها من باب الشقه، فده ما يصحش. في بنات ماشيه في الشوارع ما ينفعش تشوف المناظر دي، يعني الاعلانات بتاعت الملابس الداخليه اللي ماشيين بيعملوها في الشوارع دي ما تنفعش، ما تصحش. الزباله اللي بتترمي يمين وشمال، يعني سوري انا شفت صور بجد حاجه لا تصدق. يعني حتى الامهات بيغيروا لاولادهم الصغيرين تلاقي البمبرزات على الشواطئ. لا يا جماعه، لا يعني هي ما حصلتش للدرجه دي. فاحنا نصيف ونعمل كل اللي احنا عايزينه، بس انا اعتبر المكان اللي انا فيه ده زيه زي بيتي، احافظ عليه وعلى نظافته، واحافظ على وجود الاخلاقيات اللي انا بتعامل بيها في بيتي وبتعامل بيها مع الناس اللي حواليا، زي ما انا بالظبط. يعني هعمل ده اللي انا بطبقه في بيتي وبطبقه في وسط المنطقه اللي انا ساكن فيها، اطبقه في اي مكان اروح، سواء بقى جوه مصر او بره مصر. فيعني يا ريت نلتزم يا جماعه بالكلام ده، يا ريت ناخد بالنا لو احنا مش واخدين بالنا وفاكرين دي بلد ملهاش اهل. لا، كل بلد انت بتروحها ايا كان اسمها ايه كمصيف، لا هي بلد ليها سكان، في ناس عايشه فيها زي ما انت عايش في منطقتك، ومش ذنبهم ان هم عندهم بحر.
فيا ريت يا جماعه نلتزم بالموضوع ده، يا ريت ناخد بالنا شويه، يا ريت نراعي الناس ونحط نفسنا دايما مكان الناس. لو دايما حطينا نفسنا مكان الاخر هنعرف ازاي نتعامل صح، وهنعرف ازاي نحافظ على المكان كانه مكاننا، ومش هنزعل من حد ولا نزعل حد مننا. اتمنى ان احنا ان شاء الله نلتزم بالكلام ده، وان شاء الله نكمل المصيف على خير. ويعني اسمع كده سمع خير كده ان شاء الله من الشهر الجاي ان الدنيا ابتدت تتظبط. هنبتدي بقى نتكلم عن شويه كده نصايح سريعه ازاي تتعاملي مع شعرك ومع بشرتك وانتي نازله البحر وحمام السباحه. طبعا اول حاجه بتعمليها ان انت بتحطي كريم شمس قبل ما تنزلي. كريم الشمس بتختاريه لازم تكون درجه حمايه مناسبه فوق ال50، من 50 فيما فوق حسب لون بشرتك. يعني اكتر ناس بتقول انه اكتر ناس المتخصصين بتقول انه كل ما كانت البشره اكتر يعني اكتر سمراء بختار درجه حمايه اعلى شويه. فبختار عندي من 50 بلس، يعني عندي بقى 50 80 100 ايا كانت الدرجه، المهم ان هي تكون فوق ال50. ده بالنسبه للكبار. بالنسبه للاطفال بختار من بدايه من 30، لان 50 على الاطفال تقيله شويه، يعني درجه 50 الحمايه ال50 من الشمس تقيله شويه على الاطفال، فالاطفال بنختار لهم حاجه 30. اول حاجه ان احنا قبل ما تنزلي من البيت، يعني انت مثلا موجوده في مكان وهتنزلي تروحي البحر قدامك وقت، لازم تحطي الصن بلوك قبلها بنص ساعه. يعني قبل ما تنزلي من بيتك تروحي تنزلي الميه قبلها بنص ساعه تكوني حطيتي الصن بلوك. دي اول حاجه. تاني حاجه الصن بلوك لازم تجدديه كل ساعتين. يعني هو في العادي الصن بلوك مش بيقعد لفترات طويله حتى لو مكتوب عليه كده، لكن ده ما بيبقاش حقيقي، هو ما بيقعدش فترات طويله، لازم تجدديه كل ساعتين. تاني حاجه ودي حاجه مهمه جدا جدا لازم ناخد بالنا منها واحنا بنشتري الصن بلوك غير درجه الحمايه بتاعته، انه يكون في نسبه تفاعل ضد الميه، يعني ما يكونش الميه بتمتصه او ما يكونش الميه بتتعامل معاه. لازم يكون حاجه كده ووتر ريزيستنت، يعني يكون في الكلمه دي مكتوبه يكون ضد الميه، مش حاجه ان هي ما بيبقاش طبعا ووتر بروف للدرجه يعني، لكن ما بيبقاش حاجه ان هي الميه سهله تسيحها او الميه ممكن تتفاعل معاه. دي حاجه مهمه جدا. انت ممكن تحطي كريم عادي شمس وتنزلي بيه الميه تلاقيه اتشال، تلاقي الميه ابتدت تشيله، تلاقي الميه ابتدت بتتفاعل معاه. فدي برده من الحاجات المهمه قوي. كريم الشمس تحطيه على كل الاماكن الظاهره. يعني انت مثلا دلوقتي لو احنا هنتكلم عن واحده محجبه، فانت وشك بيبقى باين، ايديكي باينه، رجليكي برده باينه، لان انت لو تلاحظي كلنا بنرجع من المصيف في الايدين والرجل وكف وش الرجل والوش كل ده بيبقى مسمر. فدي كل الاماكن الظاهره، هي دي كل الاماكن اللي انت هتحطي عليها الكريم الشمس. بالنسبه لو حد مش محجب طبعا هيحط على اي منطقه ظاهره، يعني واحده لابسه قط، واحده لابسه شورت، اي مكان ظاهر ده لازم يتحط عليه كله الصن بلوك زي ما قلت، يتجدد كل ساعتين. بالنسبه بقى للشعر، الشعر يعني هنتكلم بقى عن واحده لو عامله بروتين، عشان انا بتسال عن السؤال ده كتير جدا. لو انت عامله بروتين طبعا ميه البحر وميه حمام السباحه لازم تاثر. مفيش حد يضحك عليك ويقول لك ان هو البروتين ده ما بيتاثرش بميه البحر وميه السباحه، لان هي الفكره كلها في منتجات البروتين، الكرياتين، البوتوكس، ايا كان المسمى، الفكره كلها في المنتجات دي اللي هي مختلفه عن الفرد الكيميائي. الفرد الكيميائي ليه قصه ثانيه هقولها لكم برده. المنتجات دي فكرتها ان هي بتبقى عباره عن بروتينات ايا كان المسميات بتاعتها، هي دي المواد الفعاله اللي فيها. بروتينات مهما كانت ايه نوعها ومهما كانت ايه تركيبتها بتتاثر طبعا بالكلور اللي في حمام السباحه، وبتتاثر بالملح اللي في البحر. فمهما عملنا هم هيتاثروا بنسبه. النسبه دي بقى قد ايه راجع بقى الاهتمام واللي انت هتعمليه. فانا دلوقتي لو انا عامله شعري بروتين او كيراتين او ايا كان اسم المنتج بعيدا عن الفرد الكيميائي زي ما قلت، بنعمل ايه؟ بنجيب، انتوا طبعا كلكم عارفين الفازلين، يعني مش فازلين اللي هي ماركه الكريمات والتونيك، لا الفازلين اللي هو بيبقى العادي ده، ما بيبقاش ليه ماركه معينه، يعني ممكن تجيبيه من عطار او من اي صيدليه. تجيبي فازلين ده نسبه بسيطه تحطيها على السيرم، تقلبيهم كده مع بعض وتبتدي تدهني شعرك كله. وتحطي طبعا بونيه السباحه. بونيه السباحه ده اساسي. الكلام ده على فكره سواء كنتي محجبه او غير محجبه، يعني كلام واحد. اوعى واحده مش محجبه تنزل البحر وحمام السباحه بشعرها، انت كده بتدمريه، انت كده بتقضي عليه، انت كده بتدي الكلور والاملاح اللي موجوده في الميه دي بتديهم شعرك كله، ياخدوا بقى يستنفذوه بقى، ياخدوا كل البروتينات اللي فيه وقعوها. فسواء كنتي محجبه او مش محجبه انت لازم تعملي اللي انا بقولك عليه ده، لو انت فعلا عاوزه تحافظي على شعرك ومش عايزه ترجعي تقولي شعري باظ من المصيف.
فزي ما بقولك، وبرده الشمس على فكره، الشمس بتاثر جدا على الشعر، يعني انت شعرك مكشوف في الشمس، الشمس بتاثر بنسبه كبيره جدا. فزي ما بقول هتعملي كده، هتجيبي فازلين وهتجيبي اي نوع سيرم كويس وتقلبيهم كده في بعض، يعني تاخدي حاجات فازلين بسيطه. انا ليه بحط سيرم؟ بخفف الفازلين شويه عشان فازلين تقيل. بتاخدي كده يعني نقطتين فازلين وعليهم نقطتين سيرم، تقلبيهم وتدهني بيه شعرك كله. بعد كده بتحطي بونيه السباحه البلاستيك. طبعا هو البونيه القديم كان ضيق قوي، فكان بيعمل صداع. يعني الشكل القديم بتاع البونيه بتاع السباحه كان دايما ضيق قوي، ودايما تلاقيه طالع كده مش مغطي الاجزاء دي، وبيعمل صداع عند معظم الناس. الجديد لا، هو عمله جديد دلوقتي مختلف، ما عندوش المشكله دي، لا اوسع وبيغطي مساحه اكبر، وفي نفس الوقت ما بيعملكيش صداع، فمش هيضايقك. سواء بقى كنتي محجبه زي ما قلت بتلبسيها تحت الطرحه بتاعتك، او كنتي مش محجبه بتلبسيه كده وتنزلي بيه. حتى هو عاملينه شكله لطيف، يعني لو حد مش محجب او طفله صغيره هيبقى شكله لطيف انها تنزل بيه، مفيش مشكله. ده بالنسبه للشعر. وبعد ما تطلعي برده كده كده ممكن غصب عنك هتبقى الميه المالحه او ميه اللي بالكلور اللي في حمام السباحه طالت الاجزاء دي، هتطلعي تشطفي شعرك بالميه وتغسلي الشامبو حمام الكريم او الشامبو البلسم عادي جدا، تتعاملي مع شعرك عادي وتدهنيه عادي، مفيش مشكله خالص. لو انت عملتي الحاجات اللي انا بقولك عليها دي بالنسبه لشعرك وبالنسبه لبشرتك هتحميهم بنسبه كبيره. بصي، هو كده كده هيبقى فيه نسبه ضرر، بس لما اخلي نسبه الضرر دي 10 20% غير لما نسبه الضرر عندي يكون 100% ولا 90%. طبعا فرق كبير جدا، بحيث ان انت كل مره تروحي فيها المصيف تنبسطي وتستمتعي، وفي نفس الوقت ترجعي ما انتيش عندك مشاكل لسه هتدوري على وقت وعلى علاجات ليها. وخاصة ان في ناس بتحب طول السنة تروح حمامات السباحة، في بنات صغيرين بيروحوا تدريب برضو في حمامات السباحة طول السنة، يمشوا على الخطوات دي طول السنة، يعني طول الوقت يفضلوا ماشيين على اللي انا قلته ده. بالنسبة للشعر وللبشرة هيلاقوا الدنيا لطيفة بإذن الله. وبرضو حاجة سريعة كده عن القشرة، كذا حد قال لي ان هو لما بيرجع من المصيف بيلاقي عنده قشرة كتير. هو بتبقى الفكره ان هو مثلا مع انه يعني غسل شعره باستمرار، المفروض ان كتر غسيل الشعر بيقلل وجود القشره. هي الفكره ممكن يكون هو يعني في ناس ما بتطلع بتحط كميه فازلين رهيبه وهي نازله حمام السباحه زياده عن اللزوم، فالفازلين ده بيترسب على الفروه، تطلع تعمل حمام كريم كتير وتسيب منه بواقي. يعني في ناس عندها لسه لغايه دلوقتي المعتقد الخاطئ بتاع انا لو سبت شويه من حمام الكريم ما غسلتش شعري 100% بيبقى افضل. لا طبعا هو مش افضل ولا حاجه، انت ما ينفعش اصلا، دي حاجات معموله علشان تتغسل. يعني حتى هو اي علبه حمام كريم هتلاقي عليها مثلا سيبيه 10 دقائق، سيبيه 15 دقيقه واغسليه، ما هوش ليف ان. الحاجه اللي بقى مكتوب لك عليها ليف ان دي اللي ينفع ان انت تحطيها وتسيبيها، انما اي حاجه زي حمام الكريم اللي هي معموله عشان تتغسل بعد وقت محدد لازم تغسليها بعد الوقت المحدد ده، لو سبتيها بزياده هتاذي شعرك. فانا برجح ان السبب يكون كميه فازلين كتيره بتتحط او كميه حمام كريم بتتعمل بعد ما بتطلعي من حمام السباحه او من البحر عشان ترطبي تعوضي شعرك الجفاف اللي حصل له وتديله ترطيب، فبتحطي كميه حمام كبيره زياده عن اللزوم وتسيبي جزء منها ما تغسلوش كويس، بتحطي كميه كريم او سيرم بزياده عن اللزوم، او بتجيبي الحاجات دي على الفروه. كل الكلام ده هو اللي ممكن يعمل لك قشره في الفتره بتاعه المصيف لما ترجعي منها. طيب احنا دلوقتي قلنا ايه الاسباب دي ابعدي عنها. يعني وانتي بتحطي لا هما نقطتين فازلين على نقطتين سيرم، ما تقعديش تملي شعرك فازلين، ما تجيبوش يا ستي على الفروه، انتي حطي على الشعر بس، احنا مش لازم نحمي الفروه، احنا بنحمي الشعرايه نفسها. حطي على الشعر بس، ما تقعديش تحطي على الفروه. دي اول حاجه. لما تيجي تطلعي وتيجي تغسلي ببلسم او بحمام كريم، اولا ما تحطيهمش على الفروه خالص، حطيهم على الشعرايه بس من بره. ثانيا سيبيه الوقت المحدد واغسليه كويس جدا، اغسليه بنسبه 100%، ودايما اخر شطفه حرصي انها تكون بميه بارده علشان تقفلك المسام بعد ما تغسلي شعرك كويس وتطلعي منه اي شوائب للبلسم والحمام الكريم. اوكي، لما هتعملي الكلام ده كله ان شاء الله مش هيبقى فيه المشكله دي. طب دلوقتي انا عندي المشكله دي وعايزه لها حل. عندنا دلوقتي كذا طريقه نقدر نشيل بيها القشره. عندي بيكربونات الصوديوم، طبعا كلكم عارفينه بيتجاب من اي صيدليه، الماده البودره البيضاء دي اسمها بيكربونات الصوديوم. دي تجيبيها وتفضلي تدلكي بيها الفروه. يعني ممكن لو انت مش هتعرفي تعمليها وهي ناشفه كده، حطي عليها خل تفاح ونقطتين ليمون، وابتدي دلكي الفروه كويس جدا اللي فيها القشره دي، واغسلي شعرك كويس قوي. والشطفه الميه بتاعه شطف الشعر تكون عليها برده خل تفاح وليمون.
تعصري عليها نص ليمونه وتحطي مثلا معلقتين خل تفاح على الميه اللي هتشطفي بيها شعرك. هتفضلي تعملي الكلام ده مرتين مثلا في الاسبوع لمده شهر، هتلاقي ان شاء الله القشره اختفت تماما. هتلاقي شعرك نشف شويه بعدها. ابتدي بعد كده ارجعي برده للترطيب بحمامات الكريم اللي قلنا عليها، وممكن تعملي حمام زيت مثلا زي زيت السمسم بيدي ترطيب حلو قوي. زيت اللوز وزيت جوز الهند برده بيدوا ترطيب حلو قوي. وزي ما قلت لكم قبل كده، انا لما اقول لكم على اي وصفه عملتوها حسيتوا ان في مشكله بعدها، خلاص وقفيها. زي ما انا قلت الوصفات الناجحه، يعني انا اللي انا بقول عليه هنا طبعا وصفات ناجحه جدا، وصفات مجربه كويس قوي، بس ممكن تبقى ناجحه مع 80% و20% لا. فانت لو طلعتي من 20% خلاص وقفي الوصفه، ما تقعديش تضغطي على نفسك. لا دي مثلا نجحت مع قريبتي او نجحت مع صاحبتي فلا انا مكمله بقى لغايه ما تنجح معايا، لا مش لازم. انت لو جربتي الوصفه مره واتنين ولقيتي في مشكله منها خلاص وقفيها، وان شاء الله هنبقى اقول لك بقى وصفه غيرها. ان شاء الله احنا هنخرج دلوقتي لفاصل، وهنرجع بقى نبدأ فقراتنا. أول فقرة مع الدكتورة جهاد إبراهيم مدربة التنمية البشرية، وهنتكلم بقى إزاي نختار شريك الحياة صح، وإزاي نتعامل مع مشاكل فترة الخطوبة. تابعونا، ما تروحوش في أي حتة.